Bonjour, اليوم غنديرو l'exercice concernant la vidéo précédente اللي درنا فيها le cours des propriétés de l'estimateur du moindre carré ordinaire. اليوم غنديرو l'exercice اللي غتلقاو la fin de la vidéo. اليوم غنديرو الكوريجي ديالو. exercice l'exercice ديالنا شنو فيه؟ قلنا la consommation et le revenu de 4 ménages vos sont fournis dans le tableau suivant. Non, il a le revenu et x, maintenant la consommation et y. Donc, toujours il a dit je la relation entre les deux variables, les points de nuage dialogue, ou la relation linéaire mais bien des points. D'accord. Donc, la première question est la suivante. Calculer les coefficients de la droite de régression linéaire. Donc, je n'ai les coefficients d'IN. Les coefficients de la droite de régression linéaire. De la droite de régression linéaire, bien sûr, simple. La relation linéaire entre les deux variables, je n'ai rien. Les points de nuage, la relation entre les deux variables est linéaire. Donc, on a la chaque ax plus b. La relation, le modèle de régression linéaire simple, c'est yi égale à bêta 0 plus bêta 1 xi plus les résidus. D'accord? Et puis, on a un échantillon. عندنا x و y عندنا 4 ménages خدمنا على واحد البوبولاسيون مير اللي هي ménage لي ménages وزينا منا واحد échantillon de 4 ménages داكوغ اللي هي عندنا في لو طابلو ديالنا نرسمو لو طابلو هنا نخليوه هنا نخدمو عليه هنا فيه ديجا نحتاجو هادو من بعد x و y لو revenu de la consommation عندنا هنا 0 2 3, 5, 6, 6, 8, 8. Et bon. Le tableau هذا ديالنا دابا مالو هذا هو l'échantillon اللي عندنا دابا غادي خصنا نجبدو لي بارامتر ou bien les coefficients du modèle اللي هو شنو هو هذا عندي الموديل دون لا بوبولاسيون ديما تنقول دون لا بوبولاسيون دونك شنو هو لو موديل ديال 4 ميناج شنو هو لو موديل دو 4 ميناج لو موديل دو 4 ميناج هو لو موديل استيمي y chapeau i égale bêta chapeau 0 plus bêta chapeau 1 xi plus les résidus estimés هنا عندي هذا هو لو موديل ديالي في ليشانتيون هذا هما لي ميناج 4 ميناج ليشانتيون ديالي اش خدام دونك نديرو التوتال هنايا توتال نزقلت واحد نديرو هنايا بحال هكايا شحال عندي 8 16 22 20 عندي هنايا 6 8 11 18 عندي هنايا 18 هو التوتال ديالي دابا شنو هي لي فورمول ديال بيتا شابو 0 بيتا شابو 1 لي فورمول ديالهم خصهم يكونوا لي على شكل اش دابا شنو هما لي فورمول ديال بيتا شابو 0 بيتا شابو 1 اللي ديجا درناهم شحال من مره بزاف د المرات درناهم فورمول ديال بيتا شابو 1 نعاودوها هي لا كوفاريونس دو اكس y على لا فاريونس دو اكس ايغال عندي بليزيور فورمول دونك الا جيت ندير لا فورمول ديال الكوفاريونس على لا فاريونس نسامبليفي ان درناها غير البارح في لا فيديو بريسيدونت يعني نخدمو بلا فورمول الاولى حنا اللي ديجا لقيناها هي لا سوم دو اكس اي y i moins n x bar y bar sur la somme de x i au carré moins n x bar au carré. C'est bon? Non. دابا مزيان
نشوفوا هاد لا فورميل. دابا شنو يخصني؟ لا فورميل ديال بيتا شابو ان. دابا شنو اللي خصني نزيد في هاد الطابلو؟ اول حاجه تنديرها هادي خصني هادي اللي خصني هادي نحطها هنايا ندير اكس اي او كاري. هادي خصني هادي اكس اي يكغيك اي اكس اي يكغيك اي. وهادي خصني اخر باش نحسب اللي خصني ديما اللي خصني يكغيك اي او كاري. داكوغ، هادو هما اللي غادي يخصوني. دابا غادي نجي نحسبو هاد الثلاثه اكس او كاري اكس اي يكغيك اي باش منطولش لا فيديو. نحبس نحسب ونعاود. دابا انا حسبنا لكم هادو. دابا غادي نعوضو غادي ناخدو لا صوم ديال اكس اي يكغيك اي هي 106 ناقص 4 فوا شحال عندي اكس بار. اكس بار هي لا صوم دو اكس اي سور ان ايكال اكس بار ايكال هي شحال 16 هي 4 هي 16 على 4 هي 4 y بار ايكال لا صوم دو y على ان حتى هي شحال 22 على 4 اللي هي 5.5 y قلبتوه. دونك هادي هي اكس اي هادي هي y اي. هي هاديك صافي 16 هي 4 y اي اكس بار هي اكس اي. دابا غادي نعاودو اكس بار y بار هي 5.5 مضروبة في 4. كي تنعوض لا صوم دو اكس اي او كاري هي 164 ناقص ان اللي هي 4 د ليشونتيون عندي ايشونتيون فيه 4 د لي ميناج 4 فوا اكس بار او كاري هي 5.5 او كاري هي شحال نحسبوها هكا ونحسبو في التالي او كاري ايكال. اوكي الا جينا نحسبو هادشي كامل شحال نلقاو تلقى تساوي هي 0.41 6 80. ها هي بيتا شابو. ها هو الكوفيسيون الاول ديال لا دغوات ديالي حسبتو. دابا غيبقى لي غيبقى الكوفيسيون الثاني اللي هو بيتا شابو زيرو. شنو قلت لكم ملي تيقولك لي كوفيسيون دو لا دغوات توجور تنبدا بالبيتا شابو ان. ميمكنش نحسب بيتا شابو زيرو الا مكانش عندي بيتا شابو. علاش؟ بيتا شابو زيرو شحال تيساوي و ايكغيك فار موان بيتا شابو ان اكس فار. يعني هادي عندي انكوني خليني نحسبها عاد ندوز نحسب الكوفيسيون الثاني. داكوغ شحال كتساوي لي هادي ايكال 4 تنعوض موان 0.4186 فوا 5.5 شحال كتساوي لي هادي هي 1.678. داكوغ انا حسبت بيتا شابو زيرو. ها هي بيتا شابو زيرو بيتا شابو هما لي كوفيسيون ديالي حسبتهم. دابا شنو قالوا لنا؟ ندور نخليها هنايا باش تبقى تبان لينا واش نحتاجها ابخي. مزيان دابا نخدم معكم يعني. دابا شنو قالوا لنا في الكيسيون الثانيه؟ écrire l'équation de la droite d'ajustement linéaire. l'équation de la droite ديالي شنو هي لا droite ديالي؟ ياه ها لا droite écriture de la droite. دونك عندي ليا لا droite نعاود نكتبها هنا y chapeau i égale bêta chapeau 0 plus bêta chapeau 1 xi plus les résidus ما عنديش مازال ما وصلتليهمش. دابا ها لا droite ديالي محطوطه. اجي ندير ليكريتور ديال ليكواسيون ديالي. عندي بيتا شابو زيرو شحال كتساوي؟ بيتا شابو زيرو هي 1.1,6978 بلس شحال بيتا شابو ان عندي هي هادي ما حكتبها حتى هي 0.4186 اكس اي. هادي هي ايكغيك اي شابو اللي هي لا دغوات ديال الموديل استيمي ديالي. هذا ليكريتور دو لا دغوات راه كيسيون ساليتها. دابا الا حط لكم البروف كيسام مغاديش يجي يقولك يقدر يقولك كالكولي ولكن يقدر يقولك لي كوفيسيون يعطيك هو هادي كامله يعطيها ليك يقولك هو انتربريتي لي هاد لي كوفيسيون. هاد لي كوفيسيون شنو يعنيو؟ شنو هاد لي مونطون اللي لقيت انا هاد بيتا شابو زيرو بيتا شابو ان شنو هما شنو يعنيو؟ دابا حنا غنديرو كل واحد بوحدو. غادي نبداو ببيتا شابو ان.
بيتا شابو 1 نديرو لي زانتربريتاسيون دابا ندوزو لا كيسيون الثالثة كيسيون 3 انتربريتاسيون نبداو ببيتا شابو 1 بيتا شابو 1 عندي شنو هو الموديل ديالي الموديل ديالي هو y i شابو ايكال بيتا شابو 0 بلس بيتا شابو 1 اكس اي دونك هذا شنو هو هذا هو لا ديريفي دي y i بارابور ا اكس اي دونك نديرو ليا الديريفي ديال هادي دونك لا ديريفي دو y i بارابور ا اكس اي شابو ايكال إذا ندير لا ديريفي بارابور ا اكس اي شنو يبقى لي هذا هو الفاريابل دونك تبقى لي هادي دونك ا اكس الديريفي ديالها قال ا دونك هي تبقى لي هي بيتا شابو 1 دونك كل ما طلعت اكس بونيتي تنقول لا راه هادي هو راه كنقول لك هذا هو لا ديريفي ديال الدغوا دونك كل ما طلعت اكس اي بونيتي ب 1 بونيتي اش نقول راه y شابو اي كتطلع لي باش بيتا شابو 1 دابا غادي نشوفوها غادي ندير لكم انتربريتاسيون دونك عندي كنهضر على ليميناج دونك كنهضر على لا بوبولاسيون دونك او نيفو هكا تكتبوا لي كومونتير هكا او نيفو دو لا بوبولاسيون اللي كنخدم عليها انا بوبولاسيون مير حيت كنخدم على لا بوبولاسيون لوغسك اش لو ريفوني اكس اللي هو لو ريفوني ديالي حيت راه قلت اكس هو لو ريفوني augmente d'une unité اش شحال غيطلع لي دابا نشوفو y i لي في ديالها على y i صافي لا كونسوماسيون اللي هي y i بيان سور ديال في لا بوبولاسيون اللي هي y i ما هادي لا كونسوماسيون augmente en moyenne باش de بيتا شابو 1 اللي هي شحال عندي 0.4186 هي عندي بيتا شابو 1 صافي اوترومون دي نقدروا نقولوا كو دابا تخيلوا معايا قال لك ها هما لي كيسيون اللي غادي يقدروا يكونوا دابا اوترومون دي دابا اذا طلعت لي اش سي لو ريفوني augmente de 10 درهم باغ اكزومبل طلع لي ب 10 دراهم انا كنتخلص 1000 درهم وليت نتخلص في الشهر 1000 درهم و10 دراهم يعني تزاد لي ب 10 دراهم اش كنقول لا كونسوماسيون مالو y i augmente بشحال غيطلع باش بزيرو بيتا ب 0.4186 فوا 10 داكوغ هذا هو باش يطلع كي درت في الاول اون يونيتي غادي نضرب في واحد درت طلعت لي ب 10 يونيتي غادي نضرب في 10 ها انا سالينا مع بيتا شابو 1 دابا غنمشيو لبيتا شابو 0 كونسيرنون بيتا شابو 0 lorsque l'ordonnée هذا هو l'ordonnée à l'origine de la droite ديالي يعني lorsque l'ordonnée à l'origine est nul إلا كان كيساوي صفر c'est-à-dire le revenu est nul صافي دونك لا كونسوماسيون موين شنو هي لا كونسوماسيون موين ديال لا دغوات ديالي شنو هي بيتا شابو 0 هي لا كونستانت هي لي فاكتور باغ اكزومبل كتكونسومي نتايا بلومبرانت كتكونسومي بالباتريمون كتخبي الفلوس وكيجي هاد الوقيته دابا مثلا فاش جالسين حنا هنا في الدار كتكونسومي بها ما عندكش لو ريفوني دونك هو لو ريفوني انديبوندون صافي دابا شنو بيتا شابو 0 اش il s'agit de la consommation indépendante de revenu donc عندك واحد لو ريفوني انديبوندون لو ريفوني اللي كتاخد يعني هو كتكونسومي واحد لا كونسوماسيون مستقله على لو ريفوني اللي كتخلص باغ اكزومبل عندك واحد الخلصه هنا نسميوها هذه كتخلصها شاك موا ولكن خديتي واحد لومبران هكايا لومبران
في هذا الشهر وزدتي كونسوميتي بها. هذه هي بيتا شابو زيرو. هذه هي لا كونسوماسيون انديبوندونت دو ريفوني اللي هي دو اكس. صافي. دونك لو ريفوني، دونك لا كونسوماسيون مويenne ديالي dans le cas où le revenu, donc la consommation moyenne dans le cas où le revenu est nul est de 1,6978. D'accord? Donc, autrement dit, c'est la consommation. Donc, il y a la consommation indépendante du revenu. Qui va me dire, d'accord. De la question 4. C'est les interprétations des coefficients de la droite. La question 4. Question 4. Calculer les erreurs d'estimation et vérifier si leur moyenne est nulle. Les résidus, la méthode des moindres carrés ordinaires consiste à minimiser h, y échappant le modèle dans l'échantillon et le modèle dans la population qui indique y1, y2, dans la population. Donc, l'écart entre le modèle de l'échantillon et le modèle de la population, c'est l'erreur. Donc, y échappant égal h. Le modèle de l'échantillon est yi moins y chapeau i. C'est le modèle. La somme des résidus égale à quoi? Égale à 0. C'est bon. فبداك لو طابلو الاول اللي درنا، لو طابلو الاول اللي حسبنا فيه اش؟ حسبنا فيه اكس، حسبنا عندنا اكس وعندنا ايكغيك وعندنا اكس اي او كاري وعندنا هادشي كامل. المهم اللي تيهمنا هو هاد الجوج اللي عندنا فيهم 0 6 8 8 عندنا 2 3 5 6. هما اللي تيهمنا. حنا تيهمنا اش؟ لو موديل ديالنا استيمي اي شابو ايكال كوا 0,4. كنعوض لو موديل ديالي بلس 1,6978 اكس اي. هذا هو لو موديل ديالي. دابا عندي هادي ها هي، هادي هي ايكغيك اي وهادي اكس اي. هادي هي ايكغيك اي ها هي. دابا خصني ايكغيك شابو اي. دابا خصني اش؟ خصني ايكغيك شابو اي اللي هي هادي. باش غنعوض دونك غنجي نبقى نعوض. هادي هي اكس 1، هادي هي اكس 1، هادي هي اكس 2، هادي هي اكس 3، هادي هي اكس 4. هنايا لا ميم شوز. غادي نعيط y chapeau 1 égale 0,418 plus 1,6978 fois x1. شنو هي 0 هنا فوا 6. هنا لا ميم شوز. هادو هنا فوا اش 8 هنا فوا 8. باش نحسب لو موديل ديالي. الموديل ديالي شحال غادي يعطيني؟ هو 1 عندي 4,21 5. انا عوضت 0,5 وعندي 5 في الرابع 5,05 إيكال 16. لا سوم لو توتال ديالهم إيكال 16. دونك لا سوم دي ريزيدو مالهم كاملين خصو يكون عندي كيساوي 0. دونك إلا جمعت التوتال هنايا عندي 16 وهنا عندي 16. دونك هادي ناقص هادي إيكغيك شابو إي إيكال 16 موان 16 إيكال 0. دونك هادشي تندير راه صحيح. دابا اجي نحسب لي ريزيدو. نحسب لي ريزيدو واحد بواحد. لا ميم شوز تا هما يو اي شابو إيكال إيكغيك إي موان إيكغيك شابو إي. اش كندير؟ تبقى نشد هادي ناقص هادي ونحطها هنا، هادي ناقص هادي كتبان هادي ناقص هادي نحطها. دونك إيكغيك 1 ناقص إيكغيك شابو 1، إيكغيك 2 ناقص إيكغيك شابو 2، إيكغيك 3 ناقص إيكغيك شابو 3، إيكغيك 4 ناقص إيكغيك شابو 4. باش نعوض دونك لا سوم ديال هادو خصو يكون عندي تيساوي 0. داكوغ. دونك شحال كيساوي لي هادي؟ هادي ناقص هادي 0,3023 ناقص 1,203 ناقص 0,0465
0.95349. دونك الصوم ديالهم ايكال 0. دونك هادشي كندير راه صحيح. سي بون. دابا غادي نحسبوا لا فاريونس ديال هاد لي ريزيدو. لا فاريونس ديالاش؟ لا فاريونس ديال لي ريزيدو ديجا درناها، دي ريزيدو استيمي ديالي. لا فاريونس العاديه شحال هي؟ لا فاريونس دو اكس ايكال هي لا somme de xi moins x bar de tout au carré sur n. D'accord, نعاودو هنايا. هي لا somme de x de ui chapeau moins ui chapeau bar sur n. D'accord. هاد لا فاريونس بيزي صافي. لا فاريونس راه بيزي. داكشي علاش قلت لكم البارح ديجا درناها في لو كور ديال لي بروبريتي ديال الاستيماتور. كنديرو لا فاريونس نون بيي كونسيرنون لي ريزيدو شنو هي؟ ايكال هي لا صوم، حيت قلنا لا صوم ديال لا موين ديال لي ريزيدو ايكال نول ايكال زيرو. داكوغ. داكشي علاش نديرو لا صوم دو u et au carré sur quoi? Sur n moins 2. D'accord. Nombre observé moins nombre des paramètres à ici. D'accord. شحال كتساوي لي هي ايكال نجي ندير لا صوم هادي او كاري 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 غادي تعطيني شحال؟ تعطيني 2,47 sur quoi? sur 4 moins 2. 4 moins 2 هادي هي النومبر ديال لي ميناج لي عندي. سي بون كتبانش هاد النومبر ديال لي ميناج لي عندي هي 4 ناقص 2 كتساوي لي هي 1,235. دابا هادي هي لا فاريونس دو كوا؟ لا فاريونس ديال لي ريزيدو. علاش حسبتها؟ حيت ميمكنش نحسب لا فاريونس ديال لي بارامتر ديال حيت من بعد نحسبوا لا فاريونس ديال بيتا شابو 1 و بيتا شابو 0. ميمكنش تحسب لا فاريونس ديال هادو الا ما حسبتيش لا فاريونس ديال هادو ديال لي ريزيدو. علاش تنسبقوا لا فاريونس دي ريزيدو وتنجيو تنحسبوا لا فاريونس ديال لي بارامتر استيمي ديالي ديال لو موديل. غادي نحسبوا لي بارامتر ديالنا. داكوغ. دونك لا فاريونس دو بيتا راح نعوض لكم ديريكتومون ديجا درناهم في الفيديو اللي فات. ايكال شحال هي؟ هي لا فاريونس ديال لي ريزيدو على ياش؟ على لا صوم دو اكس اي او كاري اللي هي لا فاريونس او كاري على لا صوم دو اكس اي موان اكس بار كاري. هذيك من البارح سيبوزينا هذيك كيكال هي لا صوم دو اكس اي موان اكس بار او كاري. صافي. دابا لا فاريونس ايكال كوا؟ لا فاريونس ديال لي ريزيدو هذا درناها دابا هي لا صوم دو اي شابو سور ان موان 2 سور la somme de xi moins x var le tout au carré. هادي درناها قبيل، درناها غير هنايا هي هادي صافي. وهادي هي نقسمو عليها ايكال الله أكبر. دونك ايكال كوا؟ هي 2,47 sur كوا؟ sur 2 اللي حسبناها قبيل sur 2 sur 43 هي لا صوم دو اكس اي موان اكس فار. الا جينا نحسبوها لا صوم دو اكس اي موان اكس فار حسبناها هادي ناقص اكس فار هادي ناقص اكس فار كندير او كاري تو او كاري تعطينا هي 43. دونك ايكال اكوا؟ ايكال ا 0,028. نكملو. لقينا لا فاريونس. دابا علاش نحسبو لا فاريونس؟ باش نحسبو لي كارتيب. توجور لي كارتيب ديال بيتا شابو 1 ايكال هي راسين كاري دو لا فاريونس ديال بيتا شابو 1 ايكال اش كتساوي لي كارتيب؟ علاش نحسبوها؟ باش نشوفو لا ديسبيرسيون انتر لي فاريابل، نشوفو شحال باش قريب بيتا شابو 1 الفالور سا فالور اوريجين في لا بوبيلاسيون اللي هي بيتا 1 ماشي شابو اللي هي بيتا 1. داكوغ. نعاودو هنا بيتا شابو 1 شوفو شحال بروش بيتا 1. الا جينا نديرو كراسين كاري هي شحال؟ راسين كاري هي 0,1673. دونك هاد لا فالور مالها est relativement faible. Donc quoi? Donc شنو statistiquement اش راه بيتا شابو 1 est
proche de quoi? De bêta 1 اللي في la population. Donc علاش نحسبوا هاد لا فاريونس؟ قلنا لا بوبيلاسيون مير هي هادي، كناخدو واحد ليشونتيون تنستيميو، تناخدو بيتا هادي هنا بيتا شابو 1 وهنا بيتا 1، تنحلمو هادي تنديرو لا فاريونس تنشوفو شحال باش قريبه هذا لهذا. دونك هادي راه قريبه لهادي، داكوغ، هادي راه بروش البيتا 1 اللي في لا بوبيلاسيون في لوريجين. صافي دابا غنمشيو نحسبو لا فاريونس ديال دونك هنا بعدا قبل كل ما كتكون هذه غولاتيفمون فيه، وكل ما كتكون قريبه للزيرو كل ما كتكون هذيك قريبه، كل ما كتمشي هذه للزيرو كل ما كتمشي هذه عند هذه ديما. صافي يعني ما كاينش بزاف د ليكار ما بيناتهم. علاش؟ لا فاريونس شنو قلنا البارح هي ليسبيرونس ديال بيتا شابو 1 موان بيتا 1 او كاري مال هادي ايكال الفاريونس مينيمال. كنقلب على لا فاريونس مينيمال ديال بيتا شابو 1. دونك هادي موان هادي اللي هي هادي موان هادي، نشوفو شحال غتكون اصغر فالور خصنا نعطيوها. داكشي علاش نخدمو بهاد لا فاريونس ديال بيتا شابو 1. داكوغ، هذا الشيء علاش نحسبو لا فاريونس. هذا هو لو رول ديال لا فاريونس باش نحسبو ليكارتيك ونشوفو لا ديسبيرسيون ما بين هادي وهادي، الفرق ليكار بيناتهم. دابا مزيان لا ميم شوز بالنسبه لبيتا شابو 0. بيتا شابو 0 شحال كتساوي؟ هي لا فاريونس ديال لي ريزيدو كاري la somme de x i au carré sur n la somme de x i au carré نعوضو égale هي la somme de i sur n moins 2 نعوضو هادي بلا فالور ديالها somme de x i fois au carré sur h n la somme de x i كتبان moins x bar le tout h au carré. صافي واش نعوض؟ تناخد 1 نحسبو دابا الحساب 2 3 5 فوا 164 على ياش على جو بونس هي هادي 1 ديجا حسبناها على 4 فوا 43. وغادي نخرج لا فالور وغنشوف إلا كانت قريبة للزيرو، إلا كانت بروش هاد لا فالور هادي اللي غنلقاو إكس باغ إكزومبل بروش دو زيرو، تنقول لا ديستريبيسيون ديال بيتا شابو زيرو فليكتو أوتور ديال دو بيتا زيرو. دونك اش نقول كو نعاود نشوفها إلا كانت هاد لا فاريونس ديال بيتا شابو زيرو، دونك كنحسبو لي كارتيب ديال بيتا شابو زيرو شي إلا كانت بروش دو زيرو، تنقول كو هاد لا ديستريبيسيون دي بيتا شابو زيرو فليكتو hauteur de bêta 0 de bêta اللي في la population avec une dispersion واحد التشتت faible. واحد la dispersion ما بين كيما قلت لكم ما بين la population هذه هي la population mère population واش و échantillon. Donc la dispersion entre bêta chapeau 0 bêta chapeau ou bêta 0 la population راه faible، يعني ما كاينش واحد الفرق بيناتهم بزاف.